منو افضل خمس يوتيوبر بالعراق؟ انتم ما راح تنصدمون من هذا الشيء، بس هذا رايي اني وكل من رايه. okay، نبلش من الخمسة وجوه، يعني رقم 1 هو افضل شيء. يوتيوبر رقم 5 هو اليوتيوبر كرار الساعدي. طبعا كرار الساعدي قبل كان بالنسبة لي هو افضل يوتيوبر بالعراق، بس حاليا ما جاي ينشر وما مستمر بالنشر، يعني كل شهر القاه ينشر فيديو واحد. اتمنى يرجع لليوتيوب ويستمر، لان كان كلش مونسنا ومقاطعه بيهن رسائل كومة، وكانوا احلى ثنائي هو ونجم. يوتيوبر رقم 4 هو اليوتيوبر حيدر علي. طبعا حيدر علي هو يوتيوبر ناجح كلش، وان شاء الله التوفيق له. اليوتيوبر الثالث هو اليوتيوبر ياني وداني. طبعا مقاطعه كلش حلوة وتونس، وهو راح يطب 18 مليون 17 مليون هيجي، والله يوفقه ان شاء الله. اليوتيوبر الثاني هو عبد الله كلاسيك. الصراحة كلش احبه وكلش احب محتواه، يعيشكم بالجو بالخارج، يعني يسوي مغامرات ويصيد صيد وشوي، وهاي فيديوهاته كلش حلوة. ان شاء الله الله يوفقه والنجاح ان شاء الله. اليوتيوبر رقم 1 هو علي شاكر، ملك اليوتيوب العراقي. علي شاكر من كنت صغير انا اتابعه الصراحة، من كان عمري تقريبا 9 او 8 سنوات كنت اتابعه، حاليا عمري 18 سنة، يعني من بدايته باليوتيوب انا اتابعه. والصراحة محتواه القديم كنت احبه، ومحتواه الجديد همينه كلش احبه، والله يوفقه ان شاء الله. هذول هم افضل 5 يوتيوبرية بالعراق بالنسبة الي، وانتم شنو رايكم؟ كتبوا لي بالتعليقات، ولا تنسون اللايك والاشتراك. اشوفكم بالفيديو الجاي.